عوفوني وحدي. ايش تسوين هنا؟ انا مو قلت عوفوني وحدي؟ ودكيت الباب، يعني استأذنت. المهم هسه لازم تعرف اني واقفة وياك، وانت اكثر شيء هسه بحاجته واحد يوقف وياك ويواسيك.